في طريق المدرسة الملون حق عائب الثقيلة الجوية، بني تنظر للساعة وتقول أسرع تأخرنا يا هي. مين الفيل يرش الماء والكتب فوقه عالية، والثعلب ينظر يمينا ويسارا. يا إلهي يا إلهي، يضحكون ويركضون نحو المختبر بخطة ذكية، لكن أوبس الكتب تتمايل وتسكت دفعة قوية. اضحك واصلح، جرب من جديد، أفضل الأفكار من الأصدقاء أكيد. اضغط الزر، أسحب الذراع، أو بسلم تنجح لا بأس على الإطلاق. في مختبر بضحك وأصلح دخلوا بسرعة، أنابيب تطن، أزرار تلمع، والحماسة ترتفع فجأة. بنور رفعة كتب عالية مستديرة، مين الفيل يهتف سترحل الأعلى بسهولة كبيرة. يقلبون المفتاح وابتسامة تعلو الوجوه، بوينخ الكتب تأفس ثم تمطر من فوق. اضحك وأصلح، جرب من جديد، أفضل الأفكار من الأصدقاء أكيد. اضغط الزر، اسحب الذراع، أو بسلم تنجح لا بأس على الإطلاق. الصفحات تطير والدفاتر تدور، بني تضحك حسناً هذا شيء غريب مش معقول. الثعلب يجمع الكتب في كومة مضحكة، مين الفيل يضحك واو، طارت مسافة بعيدة. يعدلون المقابض ويعدون حتى 3. هوش الكبوب تعود نحو ركبتي، بني بسرعة. اضحك وأصلح، جرب من جديد، أفضل الأفكار من الأصدقاء أكيد. اضغط الزر، اسحب الذراع، أو بسلم تنجح لا بأس على الإطلاق. يهدئون السرعة ويفحصون مرة أخرى. الثعلب يقرأ إلى الملاحظات الملتصقة على الأرض هناك، بني تقول خفيف هذه المرة. حسناً، مين الفيل يوم نعم الآن هو الصواب. يسحبون المفتاح كلاكتي كلاك، ترتفع على الكتب ثم بلوك تعود وتسقط بلا حراك. اضحك واصلح، جرب من جديد، أفضل الأفكار من الأصدقاء أكيد. اضغط الزر، أسحب الذراع، أو بسلم تنجح لا بأس على الإطلاق. آخر تعديل، حركة بحذر وتركيز، بالعمل معا نتعلم دائما، هذا هو الترميز. رافع الكتب تهمهم رقمة صحيحة، الكتب تصطف بانتظام، يا لها من لوحة جميلة. يهتفون